نازيم بن شابا alias الباجي، 24 ans، pop artiste algérien، متخصص في فن الشعب. نازيم هو étudiant en sciences économiques، simple citoyen autodidacte. Donc بديت نديسيني ملي كنت صغير. يما ما كانش تخليني نخرج من الدار، ما كانش Xbox ولا عفايس كدا منا. Donc بديت ب les dessins simples تاع des bandes dessinées، عفايس هكذايا، dictionnaire هكذا منا. من بعد بشوية بشوية بديت. Le pop art parce que j'aimerais donner ولا j'aimerais montrer la vision تاعي، تما كيفاش نشوف l'Algérien، كيفاش نشوف la culture تاعنا، كيفاش نشوف ال patrimoine تاعنا، كيفاش نسي نرجع des peintures ولا des films cultes اللي ماشي تاعنا، تما تاع l'Europe، امريكان هكذا، نرجعها ل l'Algérien، راك شايف. Donc le pop art هو فن الشعب، تما la culture pop algérienne، tout ce qui reflète l'Algérien ولا le peuple algérien، منها موسيقى، فيلم، لبسه، هضره، شره، surtout الدارجة، parce que الدارجة هي الواعره كاع. À la base كنت ندير، j'étais inspiré par اسمو الموستاش، L'Homme Jaune، plusieurs artistes algériens اللي كانوا يديروا pop art، و je voyais شغل la façon هذيك dont ils s'exprimaient، شغل فيها un message يبان وفيها الضحكة ثاني، شغل un truc vraiment شغل comique وبصح فيها النار تحت تبن، راك شايف. Donc يجوز ال message mais d'une façon assez شغل soft كيما يقولوا، parce que l'Algérien زعما كي تقول له ما ديرش العفسة هادية راح يديرها شغل هكذا، بصح كي تجيبها له شغل اسمع ما ديرش العفسة هادي، شغل بعفسه زعما دير له شغل قال عثمان عريوات il faut pas، راك شايف، وتطبع له message لداخل، ça va يتقبلها. Donc هذا تما ال pop art. كيفاش pourquoi je me suis intéressé beaucoup plus au pop art؟ Parce que j'aime bien m'exprimer à ma façon. Donc j'aime bien faire passer des messages à ma façon. Mes objectifs c'est de laisser ma trace. قال تخربيشه شكون هذاك، تما ماشي غير في الجزائر، ان شاء الله في الخارج. Mais je veux laisser شغل عفسه qui me représente. إذا عجبكم الفيديو تقدروا تشوفوا المزيد معنا، وما تنساوش تشتركوا في القناة، ديروا like وتفعلوا جرس التنبيهات. وإذا عندكم انتم تان حكاية خلونا تعليق وقولوا لنا واش الحكاية.